يما قال لك votez على بوتفليقه، قال لك votez على بوتفليقه. رانا حتى يحيى، كي يحيى فوتوا عليه، ما فوتوش عليه، ما فوتوش، ميجي تفوتوا عليه. مرة ثانية والدي قال لك رحت نقول ما نروحوا لي جد باباه بالكلبة. يا تفرحوا بيا اصحاب يميني جحجاوني. يما كون يقول لك بوتفليقه، يقول لك راه بوتفليقه لازم تفوتي عليه، والله نحولك فوت عليه السكنة. خشبة، لكن الشيخ ميت نفوت عليه. فهمت بالك؟ ما تفوتيش عليه يما. يا ما تفوتيش عليها. والله ما نفوتها عليه، لا ميت ويلي الميت نفوت عليه، نلقاه في البرغو نقول لهم الشيخ ميت فوتوا عليه. اما قولي لي، قولي لي كون يقولوا لك نحوا لك الشهرية اللي انا عاطينها لك، كون ما تفوتيش على نحوها ديروها في ترون، رجعي الرب رجع لكم. شفت يما نحو.